ممكن الشغل بدون تصوير؟ ممكن العمل بدون تصوير؟ يعني طفي الكاميرا بدون كاميرا ممكن؟ يعني بيعووا بدون كاميرا، بحكي جد، بيسووا اللي بدكم اياه بدون كاميرا. احنا بنحبكم. يعني ايش قد شايف انا بحياتي ناس ساقطه، ناس زباين، ناس دايحه، ناس بدون شرف، ناس نغوله، يعني حتى اهل شرعيين ما عندهم. بس مثل هذا المنحط انا ما شايف، بالله العظيم ما شايف، يعني لا على الارض ولا بالكواكب المجاورة. دور روح افتر الدنيا كلها ما راح تلقى اقذر من هيك. يعني يقول له طفوا الكاميرا، احنا وياكم بكل شيء تسوونه طفوا الكاميرا، بس انفضحنا. يعني المفروض هذا الذبح والقتل والسلب والنهب اللي جاي يصير بالعلويين والشيعة بسوريا المفروض ما يطلع، المفروض احنا نقتلهم ونذبحهم ونصلخهم حبيبي ونمثل بيهم وبجثثهم وبعوائلهم. بس اهم شيء هذا الشغل نظيف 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 ما يطلع للناس، خليه بيناتنا، احنا بيناتنا شنو نريد نسوي نسوي عادي، يعني ماكو مشكلة. بس المهم هذا الشيء ما يطلع للناس، ما يصير، لان احنا شنو الشرع قال انه هذه العوائل راح تظل عوائل امنه حتى وان كانت عوائل علويين او شيعه او دروز او غيرهم. يعني شنو الموضوع؟ يعني وصل بينا الانحطاط والقذاره لهالدرجة؟ لكن انتم ايش بيكم؟ عقل ماكو، وعي ماكو. هسه انت على اساس كنت قاعد باوروبا حسب ما سمعت وسنوات، زين ما تعلمت من عندهم شيء؟ اخلاق ما علموك؟ لا حول الله يا ربي، ماكو هيك عالم زبالة، لا والله ماكو هيك. الله يطيح حظك وحظ الجولاني مالتك.